حسناً، ممتاز. إذن، هل ستلتزمون بنفس الأدوار؟ غريغوري للملاحة، كيلين للاستكشاف، داريوس يحمل الخريطة، وغالهان أمين الصندوق. أجل. حسناً، إذن تتجهون عبر البلدة متبعين الطريق الذي يبتعد الآن عن السوق نحو الغرب. تبدأون في التوجه نحو سفوح تلال أودرين مجددا. إنه يوم صيفي دافئ، المطر بارد ويهطل بغزارة، الجو رمادي للغاية، لا يمكنكم الرؤية لمسافة بعيدة. تبدأون بالتحرك على طول الطريق. غريغوري، أحتاج إلى. حسناً. هل تحتاج إلى استكشاف أم لا؟ غريغوري هو الملاح. هل أحتاج لإجراء فحص بقاء أم مجرد؟ هل ستخرجون عن الطريق أم ستتبعونه فقط؟ كيف حالكم؟ نحن نتبع فقط التوجيهات التي أخبرتنا بها. أجل. حسناً، رائع، لأننا نريد أن نمشي في المسار بحثاً عن آثار هجوم أو شيء ما، لأنه كان يفترض أن يمر من مكان لآخر، أليس كذلك؟ أجل. من تين إلى حيث نتواجد الآن، لذا نحن نبحث عن سيارة متضررة أو آثار أقدام أو أي شيء. أجل. إذن أعتقد أننا سنبقى على الطريق. حسناً، إذن مجرد مواجهة محتملة. أجل. أو مجرد اكتشاف. ما كان اسم تلك البلدة؟ تولز. شكرا لك. أجل. حسناً، جيد. يمضي الصباح دون أحداث تذكر. لم تجدوا شيئاً. أنتم تتقدمون ببطء مرة أخرى. الطريق موحل جدا. هناك أخاديد كبيرة تجري بجانبه، كما أنكم ترتفعون أكثر فأكثر في التلال. من الواضح الآن أنكم تتسلقون نحو الجبال وتدخلونها تقريبا. قم بإجراء رمية لاكتشاف المساء. نفس الشيء بالنسبة لي. همم. حسناً، حصلت على 3. هل قمت بتفعيل النرد ثلاثي الأبعاد؟ أجل. لهذا السبب يستغرق الأمر لحظة دائما قبل ظهور النتائج. حسناً، أجل. في المساء لم تكتشفوا شيئا أيضا. همم. بدأت أدرك تماما معنى لا شيء. أجل. إذن أعتقد أنها قد تكون تتبعنا في الواقع. نفس ترتيب الحراسة: غالهان، داريوس، غريغوري، كيلين. هل هذا مناسب؟ أجل. حسناً، أجل. تقومون بنصب مخيم للمساء وتستعدون للراحة الطويلة في نهاية اليوم. مما جالهان، قم بإجراء فحص اكتشاف. هل هي مجرد لفة عادية؟ عليك فقط النقر على زر الاكتشاف. حسناً. لا. مما داريوس، دورك في فحص الاكتشاف. لا شيء. جريجوري، واحدة أخرى. حسناً، أجل. إذن تم العثور على شيء ما. دعني أرى. أوه. ماذا؟ هو هذا؟ انظر، بغض النظر عما يفعله. أجل، لا يهم. يمكنه التنفس ببطء فقط وسنصاب بالذعر. نعم. أجل. حسناً، لذا سأتنفس ببطء لدقيقة وسنرى ما ستجدونه. تنفسوا معي. أشعر بالضغط. أنا أردت فقط أن أقول إنه بينما كنا في مشهد الحانة، زيك بدا مخمورا حقا كانت تلك هي مخلفات الخمر. زيكا، كنت تجلس هناك وعيناك فقط مسترخيانا. أجل. لا، لقد كنت لا، كان ذلك متعمدا. كنت أفعل ذلك عن قصد. أجل. تمثيل متقن تماما. إنه جيد. تعرف. إنه يساعدني، كما تعلم. بالتأكيد. أنا أعيش الدور تماما يا صديقي. إنه مثل مشاهدة الممثلين الصوتيين. عليك أن تقوم بتعبيرات الوجه لتؤدي الصوت. مثل أنه. أعتقد أنه كان سيكون من المحرج أن أمثل دوري هكذا، لذا. أجل. تمثيل متقن لشخصيتك. دعنا نرى. لا، هذا ما أريده. أجل. مما. أجل. حسناً، مما أنتم يا رفاق. دعونا نرى من قام بآخر لفة. هل كان غريجوري؟ كنت أنا. حسناً، إذن غريجوري، ارمي نرد 1d8 من أجلي من فضلك. لا أريد شيئا أكثر من ذلك. حصلت على 8. رائع. حسناً، أجل. هذا جيد. إنها الأفضل أو الأسوأ؟ يايا، إنه. جريغوري، اذهب في نهاية نوبتك وأيقظ كيلين. وحدثني عن المعسكر الذي أنشأتموه. لا تزال تمطر. بالفعل، لا تزال تمطر. لذا لدينا خيام الآن، أليس كذلك؟ أتخيل وجود نار مخيم. لقد قمنا لذا أنا لا أشارك في إعداد المعسكر. عندما نقرر إقامة المعسكر، أقول: رائع، سأذهب لأحضر لنا الطعام. وبينما أفعل ذلك، أفترض أن المخيم يتم تجهيزه. مما أنا أنصب خيمتي لأني أنام فيها وحدي.
لذا ربما لدينا حلقة من الحجارة وضعناها معا لنحيط بنار المخيم. أشعلنا النار في المنتصف. الخيام حول النار. لذا أظن هل أنتما في خيمة معا؟ أليس كذلك؟ نعم. لقد نصبت خيمتي، لكنني ذهبت ودخلت خيمة داريوس لأنني أعلم أننا 4. لقد اشتريت خيمتي الخاصة، لذا حقا نعم، حسنا، تمام، لا تقلق إذن. هناك 3 خيام وأنا سأنام في خيمتك. حسنا، رائع، أجل، لذا نعم، لذا أعود ومعي أي شيء. ما هو الصيد المحلي؟ كنت أصطاد الأرانب من قبل، لكن هذا جزء مختلف من العالم. ماذا؟ نعم، أعتقد هنا في أعالي الجبال ربما تحضر زوجا من الثعالب أو شيئا من هذا القبيل. نعم، بعض الغوفر. نعم، الغوفر أو شيء من هذا القبيل. هذا هو السبب الوحيد الذي يجعلني أحمل القوس والنشابة من أجل الصيد. أنا سيء في استخدامه كأداة قتال، لكنني جيد فيه من أجل نعم ذلك. لذا أحضر الطعام ثم نأكل ويذهب الناس للنوم وأشياء من هذا القبيل. وعندما أستيقظ لأنني في النوبة الثالثة، أذهب إلى الخيمة التي فيها كيليني وأدخل رأسي. نعم، بينما توقظ كيلين، هل تستيقظ بسهولة أم أنك تستيقظ بمزاج سيء؟ لا، أنا أستيقظ ببعض الفزع ولكن بصمت. نعم، رائع. لقد تعلمت أن أبقي ردود أفعالي في حدها الأدنى لأغراض الصيد وما شابه ذلك. يا رجل، جوليا، سألت في الدردشة للتو عما إذا كنت لا تزال على قيد الحياة. أوه. أنت تعرف ماذا يعني ذلك، أليس كذلك؟ إنها مثل تلك القطة في دار المسنين التي تقفز على أسرة الناس فيموتون. نعم، قبل أن يموتوا. نعم. أوه، أنا أكرهك. نعم، لذا. حسنا، إليك ما سيحدث. أنا أسحب جانب الخيمة ببطء بينما أسحب سيفي وأقترب من جسد كيلين النائم. حسنا، النزغول. مرحبا يا رفاق. تستيقظون أو تعلمون؟ يستيقظ كيلين ويرتدي كامل معداته، وجريجوري لا يزال يرتدي كامل معداته، ثم تسمعون همم عواء من خارج حلقة النار. همم، هل قمتما بإجراء اختبار إدراك لي من فضلكما؟ نعم، سأفعل. 6. صوت المطر ومثل هذا. الجو العام. عواء الرياح. أجل، لا أستطيع. يا إلهي، يا رفاق، أنتم سيئون للغاية في الإدراك هنا. همم، إذن. لكن يمكنني إجراء اختبار طبيعة للوحوش بأفضلية. أجل، بالتأكيد. تفضل. رائع. حسنا. همم. أجل، وهي أفضلية إذا كان وحشا. أجل، إنه وحش. حسنا. وهذا، لقد سمعنا عواء. أجل. همم. وهذا، هل هذا طبيعة صحيح أم أنه همم؟ نعم. حسنا، جيد. حسنا، إذن 3. جميل. 18 جيدة جدا. همم. كان عواء ذئب رهيب، وتعلمني أن الذئاب الرهيبة تربى أحيانا كحيوانات أليفة. حسنا، همم. إذن يا رفاق، تسمعون هذا، ولا شيء أكثر من ذلك. ماذا ستفعلان؟ لا أعلم، إنه ذئب رهيب. أعني قد أمسك همم بالصوت. هل تعلمان ما هو الذئب الرهيب؟ هل نحن مستيقظان؟ هل أنا مستيقظ؟ لا، أنا وهو فقط. حسنا. دكتور جريجوري، هل تعلم ما هو الذئب الرهيب؟ أعلم. حسنا. همم، هذا ما كان ذلك الصوت. وقد يعني أنه بري بمفرده أو مع قطيع. تعلم، الذئاب تتنقل في قطعان، أو بما أنه كان عواء منفردا. إذا لم نسمع المزيد، فقد يعني أنه أليف لشخص ما، لذا قد يكون مسافرا مع شخص أو مجموعة من الأشخاص. والذئاب الرهيبة عموما لا يقتنيها أشخاص ذو نوايا حسنة. أنظر حولي فقط، وأقول حسنا، لنوقظ أصدقاءنا. أجل، وأذهب ونوقظهم ونخبرهم ذئب، أنا مستيقظ. جيد. فمها علامة اقتباس مزدوجة. أنهض بصمتي، أربط شعري للخلف وأمسك بقوسي وسهامي، وأخرج. أقفز وأنا أقفز. آخذ الخيمة معي لأنني لا أزال داخل الخيمة، وبعد ذلك علي أن أقاتل للخروج من هناك. وأنا أقول: أعتقد أن أول شيء يجب أن نفعله هو مساعدتهما في ارتداء درعهما لأنه يستغرق وقتا. ما نوع الدرع الذي ترتديه؟ وأنت ترتدي درعا جلديا، أليس كذلك يا داريوس؟ أجل، أنا أرتدي درعا جلديا. جالهان، ماذا عنك؟ درع حلقي. حسنا، إذا قد يستغرق الأمر بعض الوقت لارتدائه. أما خاصتي فستكون أسرع قليلا، لذا. حسنا، سأساعد جالهان في
ارتداء درعه. وإذا كنت ستتولى الحراسة يا كيلين. أجل، سأفعل. حسناً، رائع. سأرتدي درعي ثم أذهب للمساعدة إذا كنت بحاجة إلى أي عون إضافي. حسناً، أنا في كامل انتباهي. أنا أنصت لأي عواء آخر، أعني عواء ذئاب أخرى. هذا ما أحاول سماعه. أنت لا تسمع أي عواء آخر. حسناً. أعتقد أنه يمكنك المضي قدما إذا كان لدى أي شخص آخر أي شيء. لا، أعني أننا في حالة حراسة ونراقب المكان، لذا نحن ننتظر حدوث شيء ما. سأشد حزامي للمرة الأخيرة ثم. هل لا يزال الجو مظلما؟ نعم، الوقت بعد الساعة 3 صباحا بقليل أو شيء من هذا القبيل. ويمكنني الرؤية لمسافة 30 قدما. هل أرى أي شيء؟ يا إلهي، لقد نسيت أنك بنصف صحة فقط. لديك 30 قدما فقط من الرؤية الليلية. أليس كذلك؟ 30 قدما أم أنها 60؟ عادة ما تكون 60. دعني أرى ما إذا كان لدي أي شيء. أجلي 60 قدما. أوه، حسنا، ظننت أنها 30 لسبب ما. إذن، هل أرى أي شيء؟ حسنا، استيقظوا جميعا واخرجوا من خيامكم وابدأوا في استكشاف المكان. قم برمي نرد الإدراك يا داريوس. حسنا، 1. حسناً، دعني أرى هنا. واو. حسناً، أنت لا ترى شيئاً داخل نطاق رؤيتك الليلية، ولكن خارجها مباشرة ترى شكلاً ضخماً في الظلام ينظر في اتجاهكم. إنه بشري الشكل، مخلوق ضخم جداً ينظر في اتجاهكم. أكبر من الإنسان. نعم. حسنا، أبدأ بسحب سهم بهدوء وأنظر نحو الآخرين بسرعة. أحاول لفت انتباههم. أشير باء. أراها تفعل ذلك وأنا أفعل الشيء نفسه. أنا أتساءل، ما هذا؟ ألقي أريد إلقاء تعويذة. حسناً، قبل أن يتحول هذا إلى موقف سيء. هذا مجرد إجراء وقائي بحت. الموقف السيء. إنه ليس أنا لا أهاجم الشيء، لكن أريد أن أكون مستعداً. مهم. حسناً، لقد اكتسبت 8 نقاط حياة مؤقتة. جيد، رائع جدا. حسناً، دعني أرى هنا. هذا أجل. إذن أعتقد أن ما سيراه الجميع هو تمتمتي بدعاء بتلك اللغة، وعندما أفتح عيني ربما أنظر إلى هيلينا وعيناي تتوهجان باللون الأخضر، ويتلاشى التوهج بينما أنظر إليك وأومئ برأسي وأضع يدي على سيفي. رائع. حسناً. دعنا نرسم مخططاً سريعاً للمخيم. سأطفئ نار المخيم، ستكون باللون الأحمر. أنا في الجنوب قليلاً. إذن ها هي نار المخيم. داريوس. نعم. لقد سحبت سهماً. ما الذي رأيته؟ عملاق. إنه مجرد مخلوق ظلي عملاق. لا أعرف. لا أعرف ما هو. لم يسبق لي. لا يبدو بشرياً، أو على الأقل هو أكبر منا بكثير. كم حجمه؟ كم يبلغ طوله؟ هل أعرف كم طوله؟ يبدو أنه يبلغ 20 قدماً. أوه. هل هو ذئب ضخم؟ هذه كلها أرض مسطحة، أليس كذلك؟ هذه كلها سهول وما إلى ذلك، أليس كذلك؟ لا، إنها تلال. حسناً. أقترح أن نختبئ بأفضل ما يمكننا. 20. أنظر بتركيز إلى النار. أقوم بالدوس عليها. أنا أطفئ النار بالدوس عليها. أنت تطفئ النار بالدوس عليها. حسناً. بعيداً عن الطريق. عندما أنظر مجدداً إلى كيلين أقول: هل هذا ذئب ضخم؟ هل يصلون إلى هذا الحجم؟ ما هذا؟ أتعلم. لا. هذا شيء أكبر وأسوأ بكثير. 20 قدماً. وأبدأ بالتراجع. أحاول البقاء خلف مجموعة القتال القريب لأنني بالطبع أجيد استخدام الأقواس. حسناً، هل يمكنك تحريك نفسك إلى حيث تود أن تكون؟ حسناً، أين هو؟ أوه، انتظر، أين هو؟ لا أراه هنا. إنه نوعاً ما في جهة الشمال. انتظر، تمهلوا، هل قمت بنقلكم جميعاً؟ حسناً، جيد، حسناً. في أسفل الصفحة يوجد المخيم الذي رسمته، وفي الأعلى نحو الشمال يوجد المخلوقان. دعوني أنزل باتجاه الأسفل. همم. حسناً. إذن
أما ربما لقد أطفأنا النار. سأكون خلفهم، لذا ربما سأكون لا أعرف أين هم. هل يمكنكم يا رفاق اتخاذ مواقعكم؟ أجل، أنا هناك. لديهم غالهان واو وغريغوري. أظن أنني سأقف بين الخيمتين اللتين لدينا. كيلين، أين تريد أن تكون؟ قرب داريوس. دعني أصل إلى حيث أنتم. حسنا، ها قد وصلنا. بالضبط هناك. حسنا. أوه، هل يمكنني صنع مؤشر خاص بي أو أعني أيقونة؟ أما ما أعتقد أن الأمر صعب. إليك ما يمكنني فعله. يمكنني فعل هذا. يمكنني فقط سحب حرف دي إلى هنا، ومن ثم سأمنحك التحكم. حسنا، لنرى. سأجعل كيلين يتحكم في لا أحد. حسنا، حفظ. يجب أن تكون قادرا على التحكم في حرف دي وتحريكه. غالهان، لا تطفئ النار الآن لأننا سنصبح في ظلام دامس. وهذا سيكون سيئا. لكن لا يزال بإمكاني الرؤية. الأمر حسنا، 1 من أصل 4 لا يكفي. أجل. حسنا، قدمي كأنها. أمد يدي كأني أقول توقفوا. إذن A و B هما. أريد أن أسمع ما الذي يقوله غريغوري الآن. أجل. حسنا. أما ما إذن هذان الشيء. هناك شيئان على اليمين. هناك السيد والذئب بالطبع. أما وكم كانت المسافة التي قلت إنهما تبعدانها؟ إنهما خارج نطاق الرؤية تماما. لذا يمكننا رؤية أشكالهما المظلمة. هذا ليس المكان الفعلي الذي يتواجدان فيه، لكنهما بشكل عام في ذلك الاتجاه. داريوس يمكنه الرؤية بوضوح حتى مسافة 60 قدما، لكن ما بعدها لا يمكنه الرؤية، لذا هو يرى ظلالنا فقط خارج نطاق رؤيته البالغ 60 قدما. لدي سؤال حول اللغات لأن هناك نصف أورك، أليس كذلك؟ مهم. أنا أتحدث لغة الأورك. هل لغة الأورك يتحدثها الأورك فقط؟ أم أنها مثل سيد الخواتم حيث تكون اللغة السوداء وربما يفهمها وحوش شريرة أخرى؟ لا يتحدث بها الأورك فقط، قد يفهمها الآخرون. حسنا، لكن دون معرفة ما تواجهه لا سبيل لمعرفة إن كان هذا المخلوق يفهم. حسنا، أريد أن ألقيها بسرعة. أريد للنار أن تتوهج بلون أخضر مريض كتعويذة شعاع المرض. وعندما أفعل ذلك بلغة الأورك أريد أن أصرخ. طبعا ليس لدي لهجة روسية بالأورك، لذا سأقول: من هناك؟ هذه أرضنا، والنار تشتعل كبيرة وخضراء. أجل. أنت تصرخ والنار تصبح كبيرة وخضراء. لماذا لا تقوم؟ هل توجد مهارة ترهيب؟ أجل، لما لا تقوم برمي نرد الترهيب؟ حسنا، سأستخدم إلهامي في هذا. حسنا، أبحث عن أفضل تل لأتمكن من. لا أستطيع الرؤية. تبنا، لا يهم. أنت تستطيع رؤية النار وهي ضخمة. صحيح، سأبحث عن أقرب تل للاختباء خلفه وإطلاق النار منه. سأفعل الشيء نفسه مع الصخور. تفرقوا يا رفاق، لا بأس. سأتقمص دور الساحر الشرير. أحاول أن لا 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 أنا لا أتفرق، أنا فقط أبحث. أتأكد من وجود مخرج أو مكان ما. حسنا، واحدا تلو الآخر. انتظر، أنت تبحث حولك. أولا، أريد رؤية رمية الترهيب الخاصة بغريغوري. حسنا، افعلها. هيا، افعلها. 15. جيدة جدا. تلك المخلوقات تتوقف عند حافة رؤيتك. في هذه الأثناء كيلين يبحث عن أي شيء قريب. لقد اخترتم مكانا مستويا نسبيا وليس جبليا لنصب خيامكم. هل نصبتم بجانب صخرة؟ هذا هو أسلوبكم المعتاد، النصب بجانب صخرة. أجل. حسنا، هناك صخرة كبيرة. سأضعها هنا بارزة من الأرض. لقد نصبتم هناك، لذا يمكنك الاختباء خلفها وإطلاق النار إذا احتجت. تسمع صوتا أشنا كبيرا يصرخ ردا من مسافة بعيدة. وهو يصرخ. هو يصرخ. أورك، من هؤلاء الأورك؟ سآكلكم. ثم تسمعون صوت وقع أقدام على الأرض. أحتاج من الجميع رمي نرد المبادرة. حسنا. يا إلهي، توقف. 18. يا صاح. توقف. حسنا، لنرى هنا.
أجل، لقد حصلت على 18 أيضا. هل هي الحكمة؟ واو، نحن نستخدم البراعة. البراعة. حسنا، لقد رميت النرد الخاطئة. ما الذي يجب أن تحصل عليه؟ 17. أجل. أوهي، انتظر، لا، المكتوب هو زائد 5 للمبادرة، صحيح. أجل. أوه، إذن هذا صحيح. حسنا، دعني أرى هذا هنا. المبادرة، أن تحصل على زائد 3 لمبادرتك. داريوس، لأنك حصلت على. أوه، حسنا، إذن اطرح 2. أجل يا داريوس، إذن حصلت على 17 بالمجموع. واو، 3 أرقام 18، يا للهول. أجل، وأنتم تبدأون أولا يا رفاق. رائع، حسنا، لنرى. إنه ليس بازيلسك في الواقع، لكنه أجل. غول وذئب ضخم. أجل، غول بارتفاع 20 قدما. يا إلهي، إنهم ضخام. هذا هو التعريف. إذن لنرى. غول. 3 أشخاص بطول 6 أقدام واقفين. أليس طولهم عادة 10 أقدام؟ لا، إنهم بحجم العمالقة. إذن لنرى. ارمي 1 2 زائد 2. نستعد للقتال، أليس كذلك يا رفاق؟ سنفوز، أليس كذلك؟ أجل. حسنا، رائع. إذن كيلين، أنت تبدأ أولا. ماذا ستفعل يا سيد دال؟ مما أوه، أنا انتظر. أنا لست الأول، أليس كذلك؟ ظننت أنني. كيلين هو الأول برصيد 19. أوه، عذرا. أجل. 18. أوه، لماذا سجلت أن لديك 19؟ يا إلهي، الجميع لديهم 18. هذا. أنتم الثلاثة تتحركون في وقت واحد، لكنني سأبدأ بكيلين أولا. إذن يا كيلين، ماذا ستفعل؟ حسنا، فهمت. حسنا، لا مشكلة. ظننت أنني نسيت أن أحدهم لم يحصل على 19 في الواقع. حسنا، أجل. مما إذن هل يمكنني رؤية هذا الشيء بوضوح، أم أنه لا يزال ككتلة رمادية أو؟ دعني أرى. سأضعهم في أماكنهم الحقيقية. أجل. حسنا، مما أفترض أنني أعلم أن النار كانت ستزيد من رؤيتنا قليلا. النار لديها نصف قطر رؤية يصل إلى 60 قدما فقط. حسنا، بمجرد إشعال النار، هذا هو نصف القطر الذي يمكنك رؤيته. حسنا، إذن يا كيلون، ما الأخبار؟ أعلم أن تخصصي هو الوحوش، لكن لا يزال لدي خبرة في الطبيعة كصياد. هل يمكنني التحقق من معلوماتي عن هؤلاء؟ هذا ليس وحشنا، لذا ليس لديك أي معرفة متخصصة. ليس تخصصنا، لكن ربما فحص للبقاء أو للطبيعة لمعرفة ما إذا كنت سمعت عنهم من قبل. قد يكون مفيدا عندما نراهم بشكل أفضل لنعرف ما إذا كان الذئب الرهيب يطيع سيده لأنه صديقه أم لأنه عبد مهان، وإذا حررناه هل سيهاجمه هو أيضا. أجل. في الوقت الحالي لم تسمع سوى صوته. للأسف لا يمكنك الحصول على أي معلومات بما هو متاح لك الآن. قد تعرف بعض الأشياء عن الغيلان بشكل عام. يمكنك الرجوع إلى التاريخ لمعرفة ما إذا كنت تعرف أي شيء من هذا القبيل. هذا هو ما. أجل، هذا. تفضل. حسنا، وماذا؟ إنه فحص للتاريخ، صحيح. أجل. حسنا، إذن زائد 1. هيا، يا حظي الجميل. أعلم أنها الجولة الأولى فقط، لكنني سئمت هذا القتال بالفعل. قلبك. حسنا، أجل. أنت لا تعرف الكثير عني. سأكون عدوانيا بشكل قبيح. يا إلهي، قاتل حتى النهاية، ولن تنتهي الأمور حتى تنتهي فعلا. سأقوم بقتلكم جميعا. هذا ما حدث. تظهر 5 ذئاب رهيبة أخرى يدمرون الغول. ثم ستيفن، لا تبالغ في رد الفعل. حسنا، أعتقد أننا بحاجة ماسة لأسلحة جديدة. يا إلهي. يصيب البرق كلا منكم بالتناوب. أولاً داريوس، ثم غريغوري. حسنا، كيلون، ماذا تفعل؟ كل ما تعرفه هو: هل كان الغول يتحدث اللغة المشتركة؟ نعم، كان الغول يصرخ باللغة المشتركة، وكل ما تعرفه هو حكايات قديمة عن المسافرين عبر الجبال الذين يخطفهم الغيلان ثم يشونهم ويأكلونهم. هذا هو الانطباع العام الذي لدى الناس في الحضارة عن الغيلان. حسنا، أمسكت بداريوس. داريوس، تعال إلى هنا. أخبر الغول بأننا لا نريد إيذاءه، وإذا حاول أكلنا فإننا مصابون بالجذام. أخبره بذلك. أخبره أنه إذا حاول أكلنا أو اقترب منا فسيصاب بمرض. أخبره الآن. افعل ذلك. وأنا نعم. وأنا صوتي مهتز قليلا لأني لم أواجه شيئا كهذا من قبل. حسنا. دورك لم يأتي بعد يا داريوس. عذرا، ليس دوري. كلا. إذن يا كيلين، أنت انتقلت إلى داريوس. أخبرته كما تعلم. ما الذي تفعله؟ وأنا أشير بيدي للجميع قائلا: انتظروا داريوس ليتحدث من فضلكم، إنه يستطيع. إذا قضينا الجولة الأولى كاملة في الانتظار فسيقتلنا على أي حال. غاليهان، ماذا تفعل؟
أنا مع غريغوري. لا أعتقد أن بإمكانك هذا الشيء. غاليهان، إذا اقتربت من هناك يمكنني حمايتك وإلقاء تعويذة الشفاء عليك، لكن هذا لن ينجح. أعني إذا حاول إخباره بالهرب، غريغوري على الأقل لا يظن ذلك. إذن أنا أنظر إليك وكأنني لا بأس تماما. لقد لا قوسي جاهز في حال ساءت الأمور أكثر، لكنني أعتقد أن هذا الكائن قد يدمرنا. هذا ما أفكر فيه بشخصية كيلين، قد يسحقنا تماما مثل الهلام دون حتى قتال. لذا أتعلم، خذ راحتك. أعني إذا كنتم أنتم، دورك يا رجل. ما الخطب؟ ماذا تفعل؟ هيا بنا، وقت الحركة. هيا. إذن سأخرج سن الحزن وأقف فقط. ما زلت أنظر حولي لأنني لست متأكدا مما يحاول داريوس وكيلين فعله هنا. أجل، ستفعل شيئا ما. افعله الآن. لديكما أفضلية المبادرة الكبرى. إذا لم تتحرك فأنتم تضيعونها. إنهما على بعد 55 قدما. لا يمكنني الوصول إليهما. يمكنك الاستعداد، يمكنك التحرك، يمكنك حماية بعضكما البعض، يمكنك اتخاذ وضعية المراوغة، يمكنك فعل الكثير من الأشياء. سأتخذ وضعية دفاعية. إليك ما يمكنك فعله يا غاليون. إذا أردت تأجيل حركتك حتى يصبح الهدف في نطاق الاشتباك القريب، فبمجرد أن يصبح أحدهم قريبا بما يكفي لطعنه، يمكنك التحرك قبله. أجل. حسنا، سأفعل ذلك. حسنا، إذن ستؤجل حركتك. حسنا، سأؤجل حركتي. غريغوريان، ماذا تفعل؟ سأقوم بالابتعاد عن الطريق وسأقوم بإلقاء تعويذة درع الإيمان على غلاخان. حسنا، إلى أين ستنتقل؟ تفضل وتحرك إلى هناك. يمكنني التحرك لمسافة 30 قدما، أليس كذلك؟ أجل. حسنا، سأذهب إلى هناك. حسنا، إذن ستلقي تعويذة درع الإيمان أولا ثم تبتعد. أجل. رائع. ماذا تفعل تعويذة درع الإيمان؟ أوه حسنا، إذن تزداد فئة درعك AC بمقدار 2. رائع. لدى غلخان فئة درع AC تبلغ 18. كم تدوم هذه التعويذة؟ طالما أنني أركز فيها. جميل. وهذا إجراء إضافي بونus أكشن، لذا يمكنني القيام بشيء آخر أيضا. عظيم. لذا سأقوم حسنا، سألقي المقاومة عليك أيضا يا غلخان. ها قد انتهيت. لذا إذا اضطررت للقيام برمية إنقاذ من أي نوع، يمكن أن تكون حتى رمية إنقاذ من الموت، ستحصل على نورد دي 4 إضافي لتلك الرمية يمكنك إضافته، فقط تأكد من أن تتذكر استخدامه مرة واحدة. رائع. حسنا. داريوس، دورك الآن. أنا ما زلت أنظر إلى كيلين لثانية وأحاول دفعه ليكون أمامي لأنني أشعر ببعض التوتر، لكنني أفعل ما قاله. انتظر. ماذا؟ كيلين، هل أردت القيام بإجراء المراوغة دوج في دورك؟ لست متأكدا مما تعنيه. حسنا، القيام بإجراء المراوغة يجعل إصابتك أصعب. سيواجهون عقوبة disadvantage إذا هاجموك. بالطبع. أجل. لا، أنا على علم بذلك. معي قوس وقد جهزت سهما. أنا مستعد في حال ساءت الأمور. حسنا، أنا متأكد تماما. لذا ها قد أريت هذا للاعبين. هذا مرجع لكل الإجراءات الممكنة في القتال. لذا المراوغة تعني عقوبة disadvantage ضدهم إذا رأيت الهجوم. حسنا. رائع. لذا داريوس، عذرا، ما هو إجراؤك؟ وأنا أتبع خطى كيلين وأرفع يدي وأقول: أيها الغول، هل أنت هناك؟ وأنظر بتردد إلى كيلين لأنني ببساطة ليس لدي أي فكرة. بصوت قوي، صوت قوي. أيها الغول. وأحاول خفض صوتي ليكون رجوليا قدر الإمكان. أقول: أنت لا تؤذي. كنا نستريح فقط. كنا نستريح. ويمكنني أن أؤكد لك أننا لا نشكل أي تهديد لك وأننا لسنا لذيذين لأنني وأصدقائي هنا مصابون بالجذام. لهذا السبب تم طردنا من المدينة ونحاول إقناعه ألا يقتلنا ويأكلنا أحياء. أجل. إذن قم بإجراء فحص ترهيب. تفضل وقم بالرمي. كنت أحاول. لحظة، هل أحاول خداعه؟ ظننت أننا مصابون بالجذام. حسنا، الترهيب جيد أيضا. أعتقد أنه ترهيب. حسنا، سأحاول ترهيبه. ولديك إلهام، أليس كذلك؟ هل كان ينبغي علي؟ لقد حصلت على 22. لا داعي لإنفاق إلهامك من أجل ذلك. أنت بخير الآن. حسنا. أجل. أنت تصرخ وتقول: كما تعلم، نحن مصابون بالجذام. حسنا. هل ستتخذ إجراء المراوغة أيضا أم ستفعل شيئا هجوميا؟ سأتخذ إجراء المراوغة لأنني لا أريد الهجوم إذا لم يقم أحد غيري بتلك الخطوة بعد. أجل. حسنا. تسمع صوتا من خلف النار أو من الظلام هناك. تسمع صوتا يقول: غارفي، أقتلي. ويقفز ذئب ضخم مفتول العضلات إلى ضوء النار. دعنا نرى. 5 10 15 20 25
30 35 40 45 50 يركض بكامل سرعته نحو غلهان. أوه، إذن يا غلهان، لقد قمت بإجراء الاستعداد الخاص بك، أليس كذلك؟ أجل، إنه في المدى بالفعل، إنه ضمن المدى. إذا أردت القيام بهجومك الآن، يمكنك ذلك. أنا أيضا جهزت إجراء لذلك. عذرا، أوه كيلين، أنت لم تقل أنك جهزت إجراء. أوه، يجب أن أقول أجهز إجراء بدلا من مجرد قولي أجهز سهما. صحيح، عذرا، لأنه يمكنك إما الانتظار وتجهيز إجراء أو يمكنك اتخاذ إجراء المراوغة. لديك إجراء واحد فقط. حسنا، لقد خدعتني بإجراء المراوغة ذلك أيها الوغد. أجل، عذرا، لم أدرك ما كنت تحاول فعله. فهمت. هل الرماح هنا لها أي ميزة للاستعداد للهجوم؟ لا شيء على الإطلاق. يا إلهي، تبنا، كان ذلك سيكون رائعا، كان سيكون مثاليا، كان ذلك سيكون عظيما. أجل، رأسك السحري ليس سحريا جدا. غالهان، قم بهجوم. أهجم بينما يبدأ بالوثب نحوي. أنا فقط أجهز سن الحزن. أتخذ وضعية الاستعداد بساقي الخلفية للخلف، ثم أهمس أويديان، وبعد ذلك يبدأ الرمح في التوهج ويسري الضوء في ذراعي، ثم أستعد للطعن، وبمجرد أن يقترب أوجه طعنة حادة نحو وجه الذئب الضخم. رائع، حسنا، لقد طعنته. تفضل وقم برمي نرد الهجوم. حسنا، هل أرمي بناء على القوة؟ نعم، حسنا. في وسط ورقة شخصيتك يجب أن تجد مكانا لعلاوة الهجوم. هذا ما تحتاج لإضافته. حسنا، 26. لقد أصبت إصابة حرجة. حسنا، ارمي نرد الضرر. ضاعف نرد الضرر الخاص بك. افعل ذلك. حسنا، إذن هل أرمي 2d12 بدلا من ذلك؟ نعم. حسنا، زائد القوة، زائد علاوة القوة العادية لديك. أجل، زائد 1 لأنه سحري. زائد 1، زائد علاوة القوة الخاصة بك، وزائد 1 لأنها علاوة سحرية. أجل. جميل. يا للهول، ماذا؟ لا، آسف، لقد أخطأت. حسنا، فلنقل 24. أجل، حسنا، أجل، 24. لا، أجل، 24. ثم ستستخدم الضربة الإلهية الخاصة بك. أجل، سأستخدم ضربة الإلهية في نفس الوقت. إذن الذئب يقفز نحوك عبر الهواء، والبرق يلمع بجنون. أنا أحب ذلك حقا. يا للوحش، سيهبط للتو، سيهبط خلفه ثم ينقسم إلى نصفين ببطء. حسنا، إذن 25.32 ضررا. إليك ما حدث. أن تقف هناك في وضع الاستعداد. هذا الذئب الضخم يندفع خارجا من الظلام. تطعنه برمحك فيخترقه بالكامل. دمر. انتظر، ماذا حدث؟ لا أستطيع السمع. صمت مطبق مفاجئ. لا أستطيع السمع. ستيفن، أنت في وضع الصامت. فقدنا الاتصال بك يا ستيفن. أنت في وضع الصامت. مذهل. ما زلت في وضع الصامت. أنت لا تستطيع سماعنا أيضا. يا للهول. أوها، كلاهما في وضع الصامت. لقد ضربه بقوة شديدة. لقد قتلت اللعبة. لقد ضربته بقوة لدرجة أنني قتلت مدير اللعبة. أجل. تلك الضربة الحرجة واسعة النطاق. يا إلهي، 34 ضررا. أجل، يا للجحيم. حسنا، يبدو أننا سنأخذ استراحة، لذا ابقوا معنا وسنرى إن كنا نستطيع إعادة ستيفن إلى الحياة.